دا څه راځي وی چې باندې ټوکر اټول نو پردا کې ټوکر اټماته سره ونرسته ورپسې جمعانا ثم يقول عيسى ولي ذکر چې مور سوي یو اني اعيذها بك مريم تراجيلي وذريتها وقت الشيطان اني اعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم نو ما یو ځای کې دې په حواله نو سیرا ده دې وخت کې یې راځم په خوا مې دې چې کله وړه ډول مې پودلا بیا په څو کار دې په حواله کې دې څه او ما سره دوه دې په کتاب په سر ورق دې کما چې ته مې لیکلې دا چې معشوق کله پیدا شي او باندې ولوي دا مسلون دي کنه چې وکي اذان او وکي اقامت ورپسې دې ودايات وي عثمان حواله بالکل یو ځای کې مې کتلې دا بداية والسلام يومي والبسيطة باب قوله إن الذين يشترون بعهد الله وإيمانهم ثمنا قليلا أولئك لا خلاق لهم لا بعبادهم مولد والفوج أليم مولد أليم بما درد رسول کی موجع درد رسول کی لألم محفوظ له وهو في موضع فوزن مفعل لموضع ما وزن مفعل أليم بما هذا الموجع ولي ذكا أليم كلا بمعنى فعيل مفعول برازو كلا فاعل ذاتي والبسيطة وبه قال حدثنا حجاج بن هاني قال حدثنا أبو عوان وشعب أبي وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من حلف بيمين صبر ما بيمين الصبر صبر حبس سوي فردي مال برار بندي ذكا يمين الصبر او یا صبر حبس سوي جارة قسم ورکے غزر محبوس کے اشارة قسم وقرب لگل امتناع جابتي يبقى بها مال من مسلم لقي الله وعليه واتبعه فجر الله تصديق ذلك إن الذين يشترون بعهد الله وإيمانهم ثمنا قليلا أولئك لا خلاق تفسير دعاء الدين إلى آخر الآية لا خلاق لهم خلاق مراد حسد خير مراد الله جابتي قال فدخل الأشرف بن قيس وقال ما يحدثكم أبو عبد الرحمن قلنا كذا وكذا قال في يوم زكاة عندي في يوم في عبد عم علي قال النبي صلى الله عليه وسلم بين قومه بينتك يا انظر بينتك مقول به او يمينه عليك لك يمينه قلت شابت لي قسمت يا رسول الله صلى منافق لي فقال النبي صلى الله عليه وسلم من حلف على يمين الصبر او حاصلي باغيمان ذكر جدا كوردا حاصل اول اودي فكفاجي فدروغ يخري لقي الله وهو عليه غضبان شابت وبه قال حدثنا علي بن ابي هاشم سمعه شيئا قال اخبرنا الله بن حوشب بن ابراهيم بن عبد الرحمن بن عبد الله بن ابي اوفى رضي الله عنهما وعن رجلا قام سلاما في السوق فحلف بها لقد جماعة ملاوي بالاسترعاء ببدلها ما أغلب يرضوا يوصل إلى ذلك جماعة فخلق دير لكي ضروري وي دير أخبارك واقعي بكسرية المسلمان فالسوق وشابته فنزلت إن الذين يشترون بعهد الله أخبارك حتى يغيك نازل ورجل نازل نوازي حضرات تتكرار النزول لكن تتكرار النزول خبر نشتا دا اصل کې یو حکیم دی او هغه یو سړی ته دارو لیکي بیمار راغی داري وته ولیکي بل سړی راغی لکه دې ولا راغی چې دماغ په خوږي ته دارو لیکي نسخه بل سړی راغی هغه ته وی چې دماغ په سر درد ما انسته وته ذکرني مولانا صاحب یو مسله پیښه شي آیات هغه نازل شي دا دا مناسب بل مسله پیښه شي رسول الله مبارک اقا آیات هغه لپاره نو چې چا مخ کې نو اورېدلې اوس یې واورېدو هغه یې دلته نازل تاسو پوه کړئ نو دې د تکرار نزول نه وایي او که تعبیر څه کوي او دې نه کومه نو ته یاد دی غالي وې ما دا مخ کې نازل هو په یو مسله کې دې بل مسله کې د تعبیر دغه مناسب و نو پیغمبر مبارک په دا یو آیات د ټولو مسلو مناسب راځي یو آیات نو څه مسله وځي چې چا مخ کې نو اورېدلې اوس نازل ذكر بنظر التعبير كي دكتور بصير بعهد الله وإيمانهم ثمنا قليلا إلى آخر الآية وبه قال حدثنا نصر بن علي بن نصر قال حدثنا عبد الله بن أغنى وكام جهان عن ابن جريج عن ابن أبي مليكة أن امرأتين كانتا تخرجان في البيت وفي الحجرة पानी या गंडले हर पानी गंडल पकोड़ा के या पकोड़े ضيورة وتلا وقد أنفذ بقشبا في قلبها داخل الشر قشب بين قشب aga konde tawai aga che daga pegandi rina wa tawai kaso tawai aga che pegandi kerasa ऊपर से निकाल पछवा के रखा है rina wa तो rina पके वो उस पे कौन पे दाखिल है शेवे वो rina पकड़ता है तो बाबा ने दावा पा kita मालती है पलास्टिक लाने पर बड़ा सुख करो बाबा ने दावा पा
نفرفع ابن عباس مثلا قلت فقال ابن عباس قال تبيون الناس بدعواهم فمجرد دعوة الأولى بلا دليل لذهب دماء قوم ذهب خلق بيوسي دماء قوم وأموالهم يابا سكه هواكش مجرد دعوة لكم يا بديل القصام ذكروها لمدعية نسيتك وقروا عليها إن الذين يشترون بعهد الله أقبل فقسموا إن بدلوا قسموا البراءة تعوذ وذكروها فقال ترفس كقرار وقال ابن عباس قال أن يبين على المدعى عليه يعني المنكر فانتبي البينة على المدعي والبسيشة باب قول أهل الكتاب تعالوا لكن ففسرنا غيره وبينكم أن لا نعبد إلا الله سواء قصر وبه قال سواء برابر القصد قصد اعتدال من هذا إفراد التفريط نفاق بالدين وبه قال حدثني إبراهيم بن موسى عن هشام بن المغيرة قال وحدثني عبد الله بن محمد قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر بن الزهري قال أخبرني عبد الله بن عبدة قال حدثني ابن عباس رضي الله عنهما قال حدثني أبو سفيان بن فيه لا فيها قال انطلقوا في المدة التي كان وبين رسول الله صلى الله عليه وسلم قال وبين أبي شام ذي الكتاب من النبي صلى الله عليه وسلم إلى رملة قال وكان جبل النبي وجابه فذبحه إلى عظيم بصرى فذبحه عظيم بصرى إلى رملة فقال له هؤلاء أحد من قوم هذا الرجل الذي قال له نبي قال فدعيت في نفر من قريش فدخلنا على رملة فجلسنا بين يديه قال أيكم أقرب نسبا من هذا الرجل الذي قال له نبي فقال أبو سفيان فقلت أنا فجلسوني بين يديه وجلس أصحابي قلبي ثم دعوت المال فقال كلهم إني سائل عن هذا الرجل الذي قال له نبي وإن كذبني فكذبوا قال أبو سفيان وإن الله لولا يقدر علي الكذب لكذبته يوسر عليك على ما ندعنك إني بنقل كما ندروه لها يا يوسر ربك بما ندروه لكذبت شابتي ثم قال ابن الماء سنقيم حسبه فيكم قال قلت وفينا ذو حق قال بل كان من آبائي ولكم قال قلت لا قال بل كنتم تقيمون بالكذب قبل أن يقول ما قال قلت لا قال يتبعون أشراف الناس ضعفاهم قال قلت بل ضعفاهم قال يزيدون أو ينقصون قال قلت لا بل يزيدون قال يزداد أحد منهم عن ديني بعد أن يدخل فيه سقطة له قال قلت لا قال فهل قاتلتموه قال قلت لا قال فكيف كان قتالكم إياه قال قلت يكون الحرب بيننا وبينه سجالا يصيب منا ويصيب منه قال فهل يقدر قال قلت لا ونحن منه في هذه الكتب التي لا ادري ما هو صانع بها قال والله ما امكنني من كلمه ادخل فيها شيء غير هذه قال هذا القول احد قبله كل لا شمال لا يوم او تنقل اسي وهم دي جبت نجي جبت مدة كمسر دوكا كي هو كبرنا تقاسي وهم دي ثم قال ابن الماني قل له اني سالتك عن حسبه فيكم فتعبت انه فيكم ذو حسبه وكذلك رسولتك وباصحاب قومها وسالتك هل كان في ابائي ملك فتعبت ان لا فقلت لو كان من ابائي ملك قلت رجل يدعو ملك ابائه وسالتك عن اتباعه ضعفهم اشرافهم فقلت بل ضعفهم واتبعهم رجل وسالتك هل كنتم تتهمون بالكذب قبل ان يقول ما قال فزعمت ان لا فارقت انه لم يكن يجعل الكذب على الناس ثم يذهب باعتبار الله وسألتك هل ينبغي أحد منهم عليه بعد أن يدخل فيه سقطة له فله فزعمت أنه كذلك الإيمان إذا قاس بشرة القلوب وسألتك هل يزيدون أم ينقصون فزعمت أنهم يزيدون كذلك الإيمان حتى يتم وسألتك هل قاتلتموه فزعمت أنهم قاتلتموه فيكون الحرب بينكم وبينه سجانا ينال منكم وتنالون منه كذلك رسولكم ثلاث وتكون لا تقبل وسألتك هل يقدر وزعمت أنه لا يقدر كذلك رسول لا تقدره وسألتك هل قال أحد هذا القول قبله وزعمت أن لا فقلت لو كان قال هذا القول أحد قبله قلت هل كما بقول قيل قبله قال ثم قال بما يمركم قال قلت يقولون بالصلاة والزكاة والصلة والعقاب قال إياكم ما تقول بها حقا بينه ونبيه وقد كنت أعلم أنه خارج ولقد أخبره منكم ولني أعلم أن يخرج لي إذا أحببت لقاءه ولكنت عنده لمرتدت عن قدميه وليبلغن ملكه ما تحت قدمي قال ثم دعا بكتاب رسول الله صلى الله عليه وسلم فقرأه وإذا فيه بسم الله الرحمن الرحيم من محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى الرحمن الرحيم سلام على من اتبع هداه ما بعد فإن يدعو بداعي الإسلام يسلم تسليم وأسلم يولد وأسلم يولد الله أجرك وحدك فإن توليت فإن عليك إثمك بسنين فقل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم أن لا نعبد إلا الله إلى قوله يشهدون بأننا مسلمون قال فلما فرغ من قراءة الكتاب اتبعت الأصوات عنده فقلنا نعبدهم من الكتاب وخرجنا قال فقلت لأصحابه حين خرجنا لقد أمر أمرنا بك بشر فإنه لا يخالفه من بني النصر فما
لا يخافه ملك بن الأسفل فما زلت مؤمنا بأمر رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه سيد حتى دخل الله عليه الإسلام. قال الزهري فتعالى رب العلماء الروم فجمعهم في دار له فقال يا معشر الروم هل لكم بالفلاح والرد آخر الأبد وأن يثبت لكم كلكم؟ قال فحاصر حيث محمود الوحيد الأول كل جمهور قد فقال علي بهم فدعا بهم فقال إني إنما اختبرت شدتكم على دينكم فلقد رأيتكم الذين أحببت فتجدون ورضوا عنه. باب قوله لما لا البر حتى تنفقوا مما تحبون إلى به عليم. وبه قال حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك بن إسحاق بن عبد الله بن أبي طلحة أنه سمع أنس بن مالك رضي الله عنه عنهم يقول كان أبو طلحة أكثر أنصارين في المدينة نحن هذا الكبير باب دليل أو حتى أموال دنا إليه برحام دام مدافعين دام مجموعان دار الدين مستقبل جمعة مقامة اور نبی علیہ السلام حدیث داخل ہے وہ شروع من ماء فيها طيب قلتم کہ باب فرات غار گیٹ وردا شفا جمعہ کے توسیع سے غار گیٹ تو دکین نجلک کے واحد 22 نمبر گیٹ کا مقام کو پہلے دی بلا پہلے وہ بامیانس کے لکوی نشان دے ہمارا پر کے لکوی نشان کرے تب وہ پہلے بامیانس کے عالم بکل کے خالق کو جاتی گوری لا لکوی دے فلما وجدنا عبد حتى نؤمن بما تحبون قال فقال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم ان الله يقول لن تنالوا البر حتى تؤمنوا بما تحبون وان احب الظالمين ضيعها وانه صدقه لله ارجو برها وكفرها عند الله فضعها يا رسول الله صلى الله عليه وسلم حيث رحم الله. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم علينا ذلك مال رايح دير خارج کی دون کے لیے تیرا پیدا ہو گئی تو کارناموں میں ہو رہے رائح جاری اور آپ میں ہرے بڑے نماخوز سے پیدا ہو رہے ان کے تار بڑے پیدا دے ہر بڑا پیدا ہو گئی حضرت کی بتا رہے پیدا دے یہ روایت کے رابع نہیں بغیر روایت کے ذریعے راجع کیوں مطلب رائح روا تدوال نفس سفر تاوی جاری مانا جاری تکا باپ ہوتا نقائی جاری روجی بجاؤ بڑا خلاص ہے تو انہا خط پیدا ہوا ہے اور رابعہ ربحا مطلب سب گٹندو یا زور بحا دیر پیدا بدل لگی آون درین کئی اور بسی جمعنا وقد سمعت الله قدرني وأن تجعل في تقربين قال قلت حدثنا يا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقسمها بالطرح في قلبي وفي بني عبدي قال عبد الله بن عزبر رحمه بعد ذلك ما هو راجح وفي قال حدثني يحيى بن يحيى قال أخبرت على مالك ما له رايح وبه قال حدثنا محمد بن عبد الله الأنصاري قال حدثني أبي عمرو قال أنس رضي الله عنه قال فجدع لي حسان وبي وأنا أقرب إليه ولم يجعل لي منه شيئا باب کفارہ سے پاک ہوا باب الحوام باب قول التوراة فرقٹے اور شابتے والباب التوراة متلوها يقول المصادقين وبه قال حدثنا إبراهيم المنذر قال حدثنا أبو زهرة قال حدثنا أبو زهرة قال نافع عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما وعنهم أن اليهود جاءوا إلى النبي صلى الله عليه وسلم برجل منهم امرأة زنا فقالوا كيف تفعلون بمن دنا منكم نقال ضرور نحممها هو لمحضور تحميم ونضربهما وهو وقال ألا تجدون في التوراة الرجل فقالوا لا نجد فيها شيئا فعبد الله بن سلام كذبتم فأتوا بالتوراة لمناسبة فتوها إن كنتم صادقين نقول كيف مدرسها درس ورسول إلى التوراة الرسول الذي يدرسها منهم كفة على آية الرجل وجاءوا عمران يكيو بيوة ببين شيء فتبقى يقرأ ما دون آية وما وراءها أو آية درجة من النبي لذلك عبد الله بن سلام لا استدد آية درجة منها فقال ما هذه فلما رأوا ذلك اليهود قالوا لي قالوا هي آية الرجم فأمر بهما فرجما قريب من حيث موضع الجناية عند المسجد فرأيت صاحب هذا الدليل يحني ذلك والماء الكوفة مع شقاء تكرام من ولا دولة مضافة دولة قبل قلوبة في مطلب کہ زمون تورات خپل مولا له دوه کې مراجعه دي نو پیغمبر علیه السلام له برات ډال بنو کو بچ نو کله نبی علیه السلام د بیویو کې موږ په خپل کتاب فیصله وکړه په قرآن نو بیا بچ کېدل ولې ځکه نو په دین کې درجه د بارات احسان شرط دی او من اشرک بالله فليس بشرك کافر کې احسان دي دوی په ولا شي رجل دفارا احسان او د احسان په شروط کې یو شرط دی ایمان د دې لپاره موږ په اسلام کې شریعت کې په دې موږ د په کتاب په سره
مطلب یہ ہے کہ وہ خپل کتاب کی طرح رجم پټو او بس پیسې له مزمن لپاره مولا پیسې ورکړي مولا په پیسو غوښتو کې ماهرین ولا تاسو بیا دې تمام قلیلا به شي ناغي کیږي ورپسې جهان باب القول كنتم خير أمة أخرجت للناس وبه قال حدثنا إهداء الناس وبه قال حدثنا محمد بن يوسف عن سفيان عن مسلم عن أبي حازم عن أبي هريرة رضي الله عنه كنتم خير أمة أخرجت للناس قال خير الناس للناس يأتون به في صلاة القيامة حتى يدخلوا بني بزنجرون في بشرون के तब बेहतर दी حتى يدخلوا في الإسلام في دار الإسلام तब बेहतर दी दुआ المسلمان باب قوله إذا المرء يفتان منكم وتفشلا وبه قال حدثنا علي بن عبد الله حضور اسلام نہیں کرے شابه علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال قال عمرو سمعت جابر بن عبد الله يقول بنا نزل إذا المرء يفتان دعوت ورکو کافر ہو جائے اور تڑ ورپسې شتاب منكم من تفشلا والله وليهما قال نحن طائفتان بنو حارث وبنو سلمة وما نحب وقال سفيان وقال وما يسرون أن لم تنزل لقول الله والله وليهما باب قوله ليس لك من أمر شيء وبه قال حدثنا حبان بن موسى قال اخبرنا عبد الله قال اخبرنا ابو بكر الزهري قال حدثني صاحب عن النبي رضي الله عنه انه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا قال من الركوع من ركعه الاخره من الفجر يقول اللهم فلان وفلان وفلان بعد ما يقول سمع الله لمن حمد ربنا لك ولك الحمد فانزل الله رسلا وبشر يقول كينهم ظالمون رواه صاحب الراجل عن الزهري وبه قال حدثنا موسى بن اسماعيل قال حدثنا ابراهيم بن سعد قال حدثنا ابن شهاب عن سعيد بن مسيب ابي سلمة بن عبد الرحمن عن ابي هريرة رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم كان اذا اراد ان يدعو لاحد او يدعو لاحد قاتل بعد الركوع ربما قال اذا قال سمع الله لمن حمده اللهم ربنا لك الحمد اللهم انجل وليدنا وليد وسلمة بن هشام وعياش بن ربيعة اللهم اجد الله على موسى وجعل سنين كسني يوسف وجعل سنين كسني يوسف يجعل بذلك وكان يقول ببعض صلاته بصلاة الفجر اللهم لعن فلان وفلان يحيى من الأرض حتى أنزل الله لسنة من الشهداء ليس لك مؤبدي منع عنها دلاوات پیغمبر مبارک وحد کے خیرے بولے دے منع موقت بے پبیر معمولت یوم اشتری جوڑی آگے نفس دے بیا موقت تجابت باب قوله ورسول يدعوكم في أخراكم ولا نساقكم وقال قبس نبي الله تخیرہ کے بعد دوستان پہ خفقی کیا دعوی نکاو ہے ودا سوایا یا اللہ کبا تقدیر کے ایمان بھی مسلمان ہے کلی نکاتا پہ پہلا تعلیق رسول اللہ علیہ وسلم ماذا قول الإمام؟ لكن دعاء قول إن شاء الله ومهد قوم إنهم لا يعلمون بطايق دعاء قول بس ما نرى خرج دعاء وطلب يقول للمؤمنين أو خيرا كل شيء نتعلم طبعا ألا تخفتها ظالمان لا يقول رارك خيرا يكرر وقال ابن عباس رضي الله عنهما يد الحسنين فتحا او شهادة وبه قال حدثنا عمرو بن خالد قال حدثنا زهير قال حدثنا بسار قال سمعت البراء بن عازب قال جعل النبي صلى الله عليه وسلم على الرجال يوم وحين عبد الله بن جبير اخر المنازمين ملائكه يدعوهم الرسول في اخرى ولم يقم عن النبي صلى الله عليه وسلم غير 12 رجلا قال قوله امرأة راسا وبه قال حدثنا اسحاق بن ابراهيم بن عبد الرحمن ابو يعقوب قال حدثنا حسين بن محمد قال حدثنا شيبان قتادة قال حدثنا انس رضي الله عنه ان ابا طلحه قال رجل نعت ونحن في مصابنا يوم احد قال فجاء السيفي يسقط من يدي واخذوه ويسقط وياخذوه باب قوله الذين استجابوا لله وللرسول من بعد ما اصابهم القرح الذين اصبروا منهم واتقوا وجه ناظرهم القرح والجراح استجابوا وجاءوا يستجيب يجيبون باب ان الناس فرجوا لهم الايه وبه قال حدثنا احمد بن يوسف قال حدثنا ابو بكر بن ابي حفص بن ابي سبحان بن عباس رضي الله عنه حسبنا الله ونعم الوكيل قال ابراهيم حين القي في النار وقال محمد صلى الله عليه وسلم حين قالوا ان الناس فرجوا لهم فاشوا فزادوا ايمانا وقالوا ابو سفيان رسول الله مبارك الله سيدنا نقول فاشوا فزادوا ايمانا وقالوا بليل الوقت ابو سفيان تقبل بلا شبه وبه قال حدثنا مالك بن اسماعيل قال حدثنا اسرائيل عن ابي حسين النبي سبحانه بن عباس رضي الله عنه قال كان يقرأ ابراهيم حين القي في النار حسبنا الله ونعم الوكيل شبه باب قوله ولا تحسبن الذين يقولون لما اتاهم الله من الجنه سيقولون يقول لكم قلوب تبارك وتعالى فشكل دمارك امين بك وتعالى وبه قال حدثني عبد الله بن منير سمع ابا النضر قال حدثنا عبد الرحمن بن عبد الله بن دينار بن ابي صالح بن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من اتى
ډېر مال جمع کوي. نو دې وایي چې نه د یبخلون نه مراد هغه نه دی مراد. ټیک ده چې بخل ښه شی نه دی، زکات نه ورکول دی مراد دی. شابه دی اقرع دا قرع یو معنی دا ده چې ګنجی وایي سر ده چې به مهیب شي، او اقرع ټک ورکوونکي ته وایي قرع ټک. زبیبتان دوه نقطې به وي په دې سر د پاسه، څلور سترګې وي، دوه خپلې سترګې دوه بله نقطې شان دی. شابه مولانا يطوق يوم القيامة يأخذ بالإسمتين بشقيه يقول أنا مالك لكنتك ثم تلا أدرنا ولا يحسبن الذين يقولون ما آتاهم الله ولا شيكون لغير وليقول ما عندي شابه بعد قوله ولا تسمعون من الذين بدأ أقول للأعمال ولا الله الذين يوكل حتى يوكل والبريق الذي يقول له شابه قبلكم من الذين أشركوا كثيرا. وبه قال حدثنا باليمان قال أخبرنا شعيب بن الزهري قال أخبرنا عبد بن زبير أنه صاحب التفسير رضي الله عنه وأخبره أن رسول الله صلى الله عليه وسلم ركب على حمار على قطيبة فدكية وأرزقه أسامة بن زيد وراءه يعود سعد بن عبادة بن الحارث قبل وقت بدر قال حتى مر بمجلس بن عبد الله بن أبي بن سلول وذلك قبل أن يسلم سر يخلص مسلمان وإظهار إمدانه قريب. فإذا في المجلس أخلاق قرر وخلق مسلمانان ومشركان طول عبد الأوثان أو يهوديان والمسلمين تابع تأكيد شو. ومجلس عبد الله بن رواحة صحابيه ولما غشيت في حاضر بمجلس عجالة الضربة الدولي دا غداب به خاو دولي ولا لي نفرق عبد الله بن ويقوضا وصادر ولا تغبروا بمنظور برادر قنوز به سلام وجه رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم وقف فنزل ودعاهم الى الله وقال عليهم القران وقال عبد الله بن ابي سوي ايها المرء انه لا احسن الذين كل شيء تغفدين شرط حقيقي عليه وفلا توذنا به نوم تبقول مجالس کی بدی ضرر مرسا او تم مجلس قطع کے ارجع الى رحلك مراد نقول فمن جاءك فقص كل صور بيدبيوبا يوم يفوز فتكرا او دویم سبی ادبی وکړه دیم ادبی وکړه چې لا تؤذي لفظه او دریمې سورې امکان حقا او څلورم مخصوص قصې وساتو اقول بیا ادبی دا قصې فقال عبد الله بن براء يا فخشنا به بما تمو به حاتو کې نه دی وایا فإن نحب ذلك فاستقبل المسلمون وبشكون اليهود قريب وجبر پس پاسې دی نبی هم مشرک چپ کول حتی سکنو ثم ركب دوتو دابي باندې فسار حتى دخل سعد بن عبادة وقال النبي صلى الله عليه وسلم يا سعد ألم تسمع قال أبو حباب عبد الله بن مسعود ونري ذلك قال كذا قال سعد يا الروح عنه واصفح عنه هو الذي أنزل عليك الكتاب لقد جاء الله بالحق الذي نزل عليك لقد استرح فيصلك أهل الذي بحيرة تصديق ده بحر مدينة دولي بحيرة بعض حضرات من جزيرة وبيت راخير چې کوم بي بده کنيستا مالي کې نه وبوي یو څو بیان پکې خوالو على ان يتوجوه دې ته تاج پسر کی نو تاجونه خو دې عادت نو او سم خلک د بادشاہ تاج پسر پتہ کې نه مراد نه بادشاہي ده مخبره وي په عصيونه بالعصابه پټکي وتاوا عصابه پټکي ده د مشره فلما ابلنا وجه الله شيخ وخنکو فسبب الارحب تعالى الله مشري ختم شوا مشري قبل ذلك فلذلك فعل به القرآن صلى الله عليه وسلم وعفى عن أمر الرسول دين أقول لك بدي سبب مشري فهو خطاب الدين أو كتب كتاب كافران وده تبكي ونا ده پیغمبر مبارك سعد بن عبادة صحابي ده خبر هو پیغمبر بيتار تقرير فجارة وایا ده سعد بن عبادة فكلام راه ده مشري بدي وتواو دا خو دې صحابي دا خبره وکړه دا مشرک په وخت کې پټکي وهل دا چې خلک فارغ شي د مدرسې نه نو دې د قوم د دین مشر شو او دا مدرسې والا خلکو تخکاره کی چې دې مونږ فاضل کا او دې د حق لري چې دیني مشري دې کول شي د رجوع مشر ته خلک رجوع کوي مسائل او د رجوع تاسو کول شي مخکې دا وكان النبي صلى الله عليه وسلم وصحبه يقول للمشركين والكتاب كما امرهم الله ويصبرون على الاذى قال الله ولا تسمعون من الذين اوتوا الكتاب من قبلكم من الذين اشركوا اذى كثيرا الايه وقال الله ولا كثير من الكتاب ان يردونكم من بعد ايمانكم كفارا حسدا من عند الانفسهم الى اخر الايه وكان النبي صلى الله عليه وسلم يقول في الامر ما امر الله به حتى اذن الله فيهم
كفار قريش. قال ابن ابي بن سلول ومن معه من المشركين وغيرهم وكان هذا امر قد توجه بغايه الرسول صلى الله عليه وسلم. باب قوله لا تحسبن الذين يفرحون بما اوتوا. وبه قال حدثنا سعيد بن ابي مريم قال اخبرنا محمد بن جعفر قال حدثني عن عطاء بن يسار بن ابي سعيد الخدري رضي الله عنه وعن رجال من المنافقين على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم كان اذا خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم الى الغزو تخلفوا المنافقين او دي بخشالو بنات تقبل رسول النبي عليه السلام. هذا جمع الان كرامة النبي السلام اعتذروا إليه وقسمونا بيقول الخير من دردو ناجور وقال ناجور وقالي بيقول أو تابع وقولا أن يحمدوا إذا محمد شيء بما لم يفعلوا لا نلوك بيامنا مصيبة إذا قلنا كان خلق فرون ذلك وذكالانا فنزلت تحت سمن الذين يفرحون. وبه قال حدثني ابراهيم بن موسى قال اخبرنا هشام او دي بلد قال اخبرني ابن ابي مولد ان اخبر ابن وقاص اخبر ان مروان قال لبوابه اذا بيرى ابن عباس رضي الله عنهما فقال ان كان كل امرئ فرح بما اوتي وحده. ولا تحسبن الذين يفرحون بما اتوا ويحبون ان يحمدوا بما لم يفعلوا ولا تحسبنهم بمفازة من العذاب. څه مطلب چې کوم سړی په دې خوشحاليږي چې زما یو کار نه دی کړی زما د هغه صفت در ولا نه پېژني په خلاصه څه کوي یو کار یې نه کړی او دې خوشحاليږي چې زما د هغه بیا صفت نو ولا تحسبنهم بمفازة من العذاب در ولا نو دې سوي نو دې وی اذهب يا رافع مروان وي ابن عباس وتولى إن كان كل امرئ فرحا أرتري خوشالي بما أوتي فأغسل لكم علم وكرشبري وأحب أن يحمد بما لم يفعل ولئن كان معذبا خبر كان لي فذا سليم معذب في يقول يعذبن أجمعون انظروا أن الناس سعيد منافق أو هل سليم بدي خوشالي في جوكار من ذلك البيان المنخرج يقول معذبين فقال ابن عباس ما لكم ولهذه سجل التافل الردية ورا تعميم لاعتبار دي مطلوب له مقبل باب نو باسي تعميم لاعتبار ده مجا كده مقبل باب كده انما دعا النبي صلى الله عليه وسلم ما لكم ولهذا ده خلق ويقال عموم ده مفهوم الاعتبار عموم ده مفهوم الاعتبار كيف ده آياتنا اللي فهمتها المنافقين وكنازل دي عقيدة المنافقين على صفات المسلمان كتاب بدك تسمع كيف وربس إشاء إنما دعا النبي صلى الله عليه وسلم يهودا وسألهم عن شيء فكتموه إياه أغير في غمرنا فرق أو خبر ورد في غمر مبارك بغيره فأروه دي بدلك واقع في غمر فأروه ويخو في غمر يعني أروك واقع قد استحملوا إليه جمقلت محمد في غمر وإليه منه إذا مصيبات أو في كده سيغا تقرأ خلقه بما أخبروه عنه بما سألهم وفرحوا بما أوتوا من كتمانهم يقول الله تاسع علم راكرت بأمر مدوبة حق نصيبات كوات سموتوه کوئی نہیں خبر تو خلاصہ دا کلام سے جو دا ګور هغه کې نازل دی په دې کې نازل دا کې نازل شو چې یو سړی یو نیک کار مونږی او بیا د قسم خوري چې ما عذر مطلب دا چې دا کار نه کونه کو بیا په صفات او دې کې نازل دی په کوم صورت کې په دې دویم کې چې یو سړی دین درنه پټ کې دا دوکا کی او بیا تا د اخبار ښکارا کې د ما صفات وکړه چې واسو نه خبره ده حتى نفرتي نصر نفلا ثم قرأ ابن عباس إذا خذل أبو نساء الذين أوتوا الكتاب كذلك حتى يفرحون بما أوتوا يحبون يحمد بما لم يفعلوا وربس إشاء إشاء فإنه وداخل ابن جريج مطابق كتاب مالي وبه قال حدثنا ابن مقاتل قال اخبرنا الحجاج بن ابي جرير قال اخبرني ابن ابي مريم عن حميد بن عبد الرحمن بن عوف انه اخبره ان مروان بهذا باب قوله ان في خلق السماوات والارض الايه. وبه قال حدثنا سعيد بن ابراهيم قال اخبرنا محمد بن جعفر قال اخبرني شريك بن عبد الله النبي بن عقول بن عباس رضي الله عنه قال بنت عند خالد بن مرة فتحدث رسول الله صلى الله عليه وسلم وعليه ساعة فقال فلما كانت ثلث الليل الاخر بعد فنظر الى السماء فقال ان في خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار لايات لأولي الالباب فقال فتوضا واستنى فصلى فركعت ثم أذن بلال وصلى ركعتين ثم خرج وصلى الصبح. باب قوله الذين يذكرون الله قياما أيوه حديث الأولي دني آياتنا يوم صرف إشارات كي يقول إذا حديث مشهور دلالة سند الموقف
الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم يتفكرون في خلق السماوات والارض. وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي عن مالك بن انس بن محمد بن سليمان عن بريد بن ابن عباس رضي الله عنه قال بنت عند خالتي ميمونه فقلت لها انظرنا الى صلاه رسول الله صلى الله عليه وسلم فطرحت رسول الله صلى الله عليه وسلم وسادة معلومه كل بالا هم كل فنام رسول الله صلى الله عليه وسلم في طولها فجعل ينزع النوم يأثر النوم عن وجهه ثم قرأ الآيات العشر الأواخر من آل عمران حتى ختمها ثم أتى شنا معلقا فأخذه فتوضأ ثم قام يصلي فقمت وتنفسنات من سماء ثم جئت فقمت إلى جنبه فوضع يده على رأسه ثم أخذ بأذنه وجعل يفترها ثم صلى ركعتين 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 ثم أوتر وقوله عز وجل ربنا إنك من تدخل النار فقد أحصيته وما للظالمين من أنصار. وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا معمر بن عيسى قال حدثنا مالك بن أنس عن مخرمة بن سليمان عن قريب مولى بن عباس رضي الله عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما وعنه أخبره أنه بات عند ميمونة زوج النبي صلى الله عليه وسلم وهي قالته فاستجعت بعرض الوسادة واستجع رسول الله صلى الله عليه وسلم وأهله في الدنيا فنام رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى انتصف الليل وقبله بخير وبعده بخير ثم استيقظ رسول الله صلى الله عليه وسلم فجعل يمسح النوم عن وجهه بيده ثم قرأ العشر آيات خواتم من سورة آل عمران ثم قام إلى شن معلقة فتوزع منها فأحسن وضوءه ثم قام يصلي فذهبت مثل ما صنع ثم ذهبت فقمت إلى جنبي فوزع رسول الله صلى الله عليه وسلم يده اليمنى على رأسه وأخذ بأذنه اليمنى يفتلها وصلى ركعتين ثم ركعتين ثم ركعتين ثم ركعتين ثم ركعتين ثم ركعتين ثم أمطر ثم فجاءه المؤذن فقام فصلى ركعتين خفيفتين ثم خرج فصلى الصبح. ألقى المشرقة ومسلم إلينا في الصلاة يعني باب قول ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان. الآية به قال حدثنا قتيبة بن سعيد عن مالك عن مخرمة بن سليمان عن قريب مولى بن عباس أن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنه أخبره أنه بات عند ميمونة زوج النبي صلى الله عليه وسلم وهي حالته قال فاستجعت في عبد الوساد واستجع رسول الله صلى الله عليه وسلم وأهله في طويها فنام رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى انتصف الليل وقبله بقليل وبعده بقليل استيقظ رسول الله صلى الله عليه وسلم في منامه فجعل يمسح النوم عن وجهه بيده مراد اليدين بجبهته ثم قرأ العشر الآيات الخواتيم من سورة آل عمران ثم قام إلى شيء معلقة فتوضأ منها فأحسن وضوءه ثم قام يصلي. قال ابن عباس فقمت فصليت مثل سبعة ثم ذهبت فقمت إلى جنبي فوضع رسول الله صلى الله عليه وسلم يده اليمنى على رأسي وأخذ بأذنه اليمنى يفتلها فصلى ركعتين ثم ركعتين ثم ركعتين ثم ركعتين ثم ركعتين ثم ركعتين ثم أوتر ثم استجاع حتى جاءه المؤذن قام فصلى ركعتين خفيفتين ثم خرج فصلى الصبح. سورة النساء. قال ابن عباس ومن يستنكف استنكاف كبر استكبار قوامكم من معايشكم برابر جو چې سړی پکې خوشاله لهن سبیلا حتی دې فوټو کې باندې کې اجازه نه کړي حتی څنګه دې لکه یا امریشي یا ولا الله رو برسي رجم تسيب دپارا او دوری دپاکري دپارا. قال غير المصنع وثلاثة ورباع ومن الأوصل مصنع دوزوا او مصدر دوزوا تكرار باعتبار خلق وسرد والثلاثة ورباع اثنين وثلاثة واربعة ولا تجاوز على رباعنا تجاوز نكري رباع أخرج من جكتان سرد ما فقط كده أبو عبيدة وما ساق سداسا سباعا سمانا عشارة ومعشرة تركي رسل بها أحدا عشرة كبيرة والبسيشة. باب ما إن خفتم ألا تفسدوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء. وبه قال حدثنا إبراهيم بن موسى قال أخبرنا هشام بن جرير قال أخبرني هشام بن عروة عن أبي عائشة رضي الله عنها وأن رجلا كان له يتيمة فنكحها وكان لها عمر يعني الرجل يعني المرأة في يوم عاشوراء يتيمة وابنها معه فنكحها فنكحها وكان لهذا اليتيم عزم عزق وأسد تحتوي مراد الصباح تكجرباه وكان يمسكها عليه او دا یتیما بنده ولا پدیبا او پړکی وسره مینا دا باغ لپاره په نکاح واغې ته قبل چا ورکو دا باغ نو په نظر کې یو خپتم الله تفسدوا باليتامى تاسو انصاف د شیخ پورې په حق یتیمانو کې بیا نکاح سره وکړي
احسبه قال كان شريكته في ذلك العصر فلباقي وصل شريكه نظر نیم باغ د پلارو نیم نه شریکا او په مال کې مسله شریکا نو بل ځای په نکاح نه ورکوه کوي خو په خپل مسله مینا نه نو یې ظلم مکوي کمینه دی وسره نه او خطا له مسله نه کې ساتره نو بیا د بل او په کې مو ماته ورته سودا وځه دې کې نه دی نو دې بل کې نه دی دې بل کې څه بات وره یو هغه یتیمانه چې د خوا خانه ده او بل ځای نه دا ما انسان مو یو هغه چې خوښه ده خو مال یې لږ دی خو هغه مهر نه ورکوي چې کم دی چې نه له بل څوک نه پېښې په خبره یتیمه ده خوښه ده خو هغه مهر نه ورکوي چې کم مهر دی یتیمه ده بل څوک ورکوي جمال شته ډول شته نو وایي چې په مهر کې انصاف نشي کولی نه بل هغه نه پېښې په خبره یو هغه چې مال شته حسن یې نشته د نه دا خواخه خو صرف مال دپاره ساتي انصاف په ژوند کې نشي کولی دویم څه صورت شابه دی چې په مهر کې انصاف نشي خوښې ده نو دې دواړو صورتونو کې دې انصاف نشي کولی نو بل څه نه وبه قال حدثنا عبد الله بن عبد الله قال حدثنا ابراهيم بن صالح صالح بن كيسان بن شهاب قال اخبرني عروه بن الزبير انه سال عائشه رضي الله عنها وعنه قول الله تعالى وان خفتم الا تفسدوا في اليتامى فقالت يا ابن اختي هذه اليتيمه تكون في حجر وليها تربيه حجر غير مراد تربيه ولي تسرق ورته ماشومه پاتې ده او شریک راته سره په مال ده کې ويوجبه مالها وجمالها مال مبتدا دینه یتیم جمال کا ويريد وليها ان يتزوجها فلكي واخلي وبغير ان يفسد في صداقها مهر الانصاف المبين ويوفيها انصاف تتبع من بدر لك سوار کی دې رمسن هغه مهر يوفيها بس ولا مهر وقيا سنه ورتي نو ما نشبع عن ان يقولون الا ان يفسدوا لهم في الصلاه ويبلغوا لهم بوجهه نقول يا اعلى سنته برابر معها فأمروا أن ينكروا ما طاب لهم من النساء سواء تو پیشہ کنا دوانو کے نام پڑھو کی صورت کے دغه کې انصاف نه کوي ورستو جون کې دې کې څه انصاف نه کوي ومحل کې شابه قال عروة قالت عائشة وإن الناس استوتوا رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد عن الله كما أنزل الله ويستفتونك في النساء قالت عائشة وقول الله بآية أخرى وترجم وتنكحوهن رغبة أحدكم عن يتيمة حين تكون قليلة المال والجمال چې کوم وخت کې مال کمی او جمال کمی نو بل له ور مال کمی جمال کمی خو بل له ور کې نو کمال او جمال زیاتی او کې نو بیا ورته انصاف کا او انصاف کا په مال کې انصاف مکوا چې قلیلۃ المال او جمالي نو قال فمروا ان ينكروا من هغه چا سمانه نکاح مکوي رغبت په مال او جمال کې وي بیتام النساء وکلا بالقسط انصاف او سره مهر کې بیا معنا نه ولی الاجرات په معاملې اذا كنا بقليلات المال والجمال بیا متربط په کثیرات المال والجمال نو بیا وسره انصاف على النکاح ولا باب قول المؤمن كان بخيلا فليكن الله غير باب تربیت کې دی په خپل مالدار دی یتیمان بالکل سنبھالے گا او بدل فقیری خیال بالیت کل بالمعروف ولی داغا تربیت کے داغا خیال ساتے نو بالمعروف سا دو مرت اخرى اذا اغا تربیت بیزا کم کے استاذ ہونا حق بولے معمولی نم دیرنا فیضا دفعتم الیه ماموالهم وکمانو لکانا ورکیت بالیشی نو گواہ مطارف ویسا سبینکار الآية بدار مبادرة أجرت سبقت كيف تقولون وقلوا ما الله ظلم مكوا أعددنا أفعلنا عتاب أعددنا هم ظالمان ولا أخيرا إذا عذاب سامان تيار كردي وبه قال حدثني إسحاق قال أخبرنا عبد الله بن زبير قال حدثنا هشام عن أبي عائشة رضي الله عنها وعنه بقوله تعالى ومن كان غنيا فليستغفر ومن كان غنيا يتيم غني لا نسأل او کفقی فیأخذ بالمعروف وقال ضع مالک دې خدمت قبل کله دې ورکو چې خدمت کې هغه ورته ورکو لګا دومره ښه کیا وځي ان هذا بما يتم اذا كان فقيرا انه يأكل منه ما كان قيامه عليه بمعروف
باب قوله وإذا حضر القسمة أولو القربى واليتامى والمساكين والآية. وبه قال حدثنا أحمد بن حميد قال أخبرنا عبد الله بن قسمت مختلفی کے او اولو القربى یتامى مساکین درشی خدا اغی چې په میراث کې څه نه دا څنګه اولو القربى چې په میراث کې څه نه او یتیمانان او مسکینان راشي نو ورکه ولر نو بعض حضرات وی دا منسوخ دي دا کوي حق نشته لابن عباس محکم دي منسوخ نه دي دا ولا خیراتی لري دا سر نه دی ولا ټول وارثان خیراتی لري شي ورکی ورپسې اشاره عن سفيان عن الشيباني عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما وعنه إذا حضر قسمة أولي القربى واليتامى والمساكين قال هي محمد وليس بمنسوخة تابعه مساعد عن ابن عباس رضي الله عنهما باب قوله يوصيكم الله. وبه قال حدثنا إبراهيم بن موسى قال حدثنا هشام عن رجل أخبره قال أخبرني ابن منكدر عن جابر رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم وأبو بكر ببني سلمة جابر حسين لما تقوس ترى الدعاء ماشيين يا ترى فوجدني أن بالله آخر بهوشها فدعا بماء فتوضأ ثم رش عليكم من الضربات ندهوش كلام وافقت يا دوود وجهه في عمر مبارك فقلت ما تأمرني أن أصنع بمالي يا رسول الله فنزلت يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين والنساء. باب قوله ولكم نصف ما ترك أزواجكم. وبه قال حدثنا محمد بن يوسف عن قال النبي نجينا وقال ابن عباس رضي الله عنهما قال كان المال للولد وكانت الوصية للوالدين فنسخ الله من ذلك ما أحب. توجہ جب نلاوینا بولنا حضور بنو وصیت بطر موت پر نسل کو ربنا سخ الله من ذلك ما احب وجعل الذكر مثل حظ الانثيين او موت كان لكل واحد الثلث او جولات تجاه ثلث وجعل للمرأة تصل توجيدا فنصوما جولات وليكبي ربع جولات ملي زوج النصف اولاد ملينو او قول زوج الربع كما باب قوله لا يحل لكم ان ترثوا النساء كما